اذا مشاهدي قناة شوف تيفي، فرجال الامن حاضرين هنا في مدام شوال. تبعوا معنا هذه الورقة شحال فيها؟ 10 دراهم. شنو مكتوب عليها؟ parking auto payer d'avance 10 dirhams، 10 دراهم. علاش 10 دراهم؟ الله اعلم. المهم البوليس حاضرين هنا الان في عين المكان في مدام شوال. هنا كاينين واحد العصابة من قطاع الطرق، منهم واحد الشخص اللي حاول اللي بلغ الاصدقاء ديالو بان الصحافة كيتسناو والبوليس كذلك هما في عين المكان. فهذا مدام شوال، الناس واقفين عليهم هنايا كي السرقة بهذا المعنى هذا والنصب والاحتيال. من الفوق كيقطعوا على عباد الله الطريق. تتخلص هاد الورقة هذه 10 دراهم هذه. المهم هنا راه تقريبا كاين شي 10 ديال الشفاره ديال قطاع الطرق. اليوم امس تبعتوا شنو وقع وتبعتوا التدخل ديال رجال الامن. واحدة اخرى ثاني، اجي تشوف الوراق اللي كاينين. والبوليس دار واحد الخدمة زوينة البارح، تقريبا 76 واحد. شوف شحال من ورقة دابا، هما 10 دراهم. شد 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 شد. دابا بالله عليكم هاد باردين الكتاف واش ما باغيش يحشموا؟ مع العلم ان راه ما كاينش شي مهنة ديال الحراسة. البوليسه هما قدامكم، الماطر داير لهم 5 دراهم الموتور والسيارات دايرين لهم 10 دراهم. هما اغلبيتهم راه هربوا دابا تحت البحر. البوليس هما الان كيقلبوا عليهم. راه الورقة الاخرى اللي فيها الثمن ديال القطعة. 10 دراهم، 10 دراهم. فالمهم رجال الامن في عين المكان، وهنا راه خاص واحد التدخل ديال السلطة المحلية، وخاصهم يعملوا stationnement gratuit يكتبوه هنا. ولو انهم يكتبوه هنايا فاكيد انهم غادي يوقفوا باردين الكتاف النصابه قطاع الطرق وغادي يقطعوا الطريق على الناس تيخلصوا 10 دراهم. راه ما يمكنش انك تهبط، انا دوك كاملين مخلصين 10 دراهم بورقه، ورقة ديال الحمام كيعطيوها لهم. المهم البوليس هو كاين هنا في عين المكان، تواصلنا معهم جاو مشكورين، لان يوم امس تقريبا قاموا بتوقيف 76 شخص من الحراس، كلهم بدون صفة، كلهم ما عندهمش الحق. المهم واحد الشخص اللي بلغ الاصدقاء ديالو قال لهم بان البوليس راه جايين وكلهم هربوا. المهم دابا راه البوليس كيقلبوا عليهم. كون هبط عليك، هبط عليك. المهم احنا غادي نديروا كذلك واحد الجولة باش نشوفوا اشنو واقع، لان كيف قلت لكم النصب والاحتيال وانتحال الصفة. نشوف شنو كاين هنا الفوق. المهم انا كنتمنى دائما، شوف انا تواصلت مع البوليس جاو البارح، تواصلت معاهم جاو. علاش ما نديروش حنا حمله كاملة كمواطنين؟ تبعوا معايا الله يخليكم. من هنا من هذا المكان هادو كانوا واقفين خمسة كيجريسيو في عباد الله في هاد البلاصة. هادو كاملين هنايا كتشوفهم كلهم مخلصين 10 دراهم، ما يمكنش شي واحد يدخل بلا ما يخلص. يلا الصيف بدينا بالمشاكل ديالهم من هذا المكان، من هنايا ممنوع شي واحد يدخل الا ما كانش مخلص. راه كلهم هربوا بحال الفيران. كيف قلت لكم بان السيبه وقلت من الدار، بنادم ما باغيش يخدم، بنادم كيقلب فقط على السهلة وكيقلب على البرده. نشوف شنو كاين. مالك؟ هو وقف هاد القرعة ديال كوكا، وقف على ديال الشهور. قول ال trafic كاينه سير. المهم غنكبروا اليوم شنو غادي يوقع كاع، شنو غادي يوقع. المهم باش هادشي نساليو منه مرة واحدة. هادشي مادام شوال الخوت، مادام شوال الناس اللي كيسولوا عليه راه هو اللي من وراء مروكو مول. شي واحد هنايا راه مخبي، البوليس هما جايين. واحد كاين هنا. انا دابا غادي شوف كاين اللي كيعاير، كاين اللي كيقول برافو، حنا ما سوقناش، اللي بغى يقولوها يقولوها. المهم هو واحد خونا هو دابا هنا كاين راسو زعما واعر مخبي. البوليس هما كاينين كيف قلت لك بان كبرناها وغادي نصغروها. واحد خونا راه هز واحد القرعة تما، ديك الصورة منه. المهم غتبعوا واحد الفيلم كبير دابا، الدائرة كاملة جاية، السيارة ديال رجال الامن كلهم جايين باش نشوفوا هاد البساله اللي كاينه هنايا. اللي شوف كنا كنتحملوا المسؤولية كمواطنين، حنا اللي كنشجعوا وحنا اللي كنساهموا في الفساد. المهم انا غادي نرجع هنا وغادي نقربكم اكثر من الصورة باش تعرفوا لي كاين النصب والاحتيال. المهم انا واحد الجوج هما حصلتهم دابا، هما كاينين، انا غنرجع من وراهم وغادي نقربهم اكثر من الصورة باش تعرفوا لي كاين. المهم ها هما هادو هما منهم شي كامل غادي يكون، وكلهم غادي يتشدوا ان شاء الله. انا دابا هذا خاصو يتشد دابا، هذا خاصو يتشد دابا، لانني عندي واحد الفيديو ديالو كينصب على الناس وكياخذ 10 دراهم. خليكم معايا، خليكم معايا، خليكم معايا. الرئيس، واحد عندي فيديو ديالو كينصب على الناس، راه لابس تيشيرت زرق، راهو نيشان على اليسر. نتمنى انكم تبارطاجيو لان هادشي خاصو يسالي. اوب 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 اوبا، هذاك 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 هذا رئيس رئيس. هذا اللي على اليسار، هذا هو اللي كاين الفيديو ديالو. المهم هذا هو اللي كان كيجلس في عباد الله هنايا ب 10 دراهم الواحد. رئيس هذا هو اللي عندي الفيديو ديالو. ما عندنا حنا لا التساله هذه، ما عندنا لا التساره. المهم يبوانسيو كلشي دابا هنايا. شوف عصابة ديال قطاع الطرق، سيفهم قد الجمل، ما باغينش يخدموا، باغينا باردة، وهذا الشيء اللي كاين. المهم انا دابا غادي نفكوا هاد الحريره. عرفت، واحد ما كيقبل الظلم، حتى واحد ما كيقبل النصب، حتى واحد ما كيقبل. رئيس دقيقة الله يخليك، هذاك راه هو اللي عندي الفيديو ديالو، راه غادي هربان تما، راه هذاك راه هو اللي كيفرق على عباد الله هنا، راه ال ticket ديالو كاين الفيديو. خدام من عندك 10 دراهم تنسي. والمهم باش تكونوا عارفين شنو كاين. المهم ما نكبروها اليوم، ما كاين ما غاديين فين نشوفوا هاد البساله هادي كاملة. المهم هما غيتبعوه، هما غادي يتبعوه لانه هرب، راه هو من الفوق ليه، راه هو وقف. ها هو غادي يهرب، راه غادي يهرب، راه ما بغاش يوقف. ها هو غادي هربان، ها هو غادي هربان. ما بغاش يجد، راه هربان. ما بغاش يمتثل، ها هو غادي هربان. ها هو الشور شنو، ها هو غادي هربان. كيف قلت لكم قطاع ديال الطرق، ها هو غادي يهرب من الجانب من لهيه، غادي يتبعوه ما يتفكوش معاه. كاين اللي غادي يعاير، كاين اللي، ولكن حنا راه ما سوقناش في الناس اللي غادي يعايروا ولا اللي غادي يسبوا. هادشي راه ولا معيق ومبسل باش دير barrière وتوقف الناس اللي ما عندوش 10 دراهم. شنو اللي ما عندوش 10 دراهم ما غاديش يهبط البحر، انا وطالب ليه دير ليه الفيزا. فالمهم البوليس راه كل الدائرة كلها جاية، كلشي غادي يقوموا التحقق من الهوية، واش كاين شي سوابق ولا ما كاينش. شوفوا البلان كيفاش داير دابا، راه كلهم كيعايروا فيها، ماشي مشكل، لان هادشي حرام انك توقف على الناس وتبدا تسرق فيهم. الدائرة جات، هاي الدائرة جات، هادشي اللي بغينا، هادشي اللي بغينا، الله يعطيهم الصحة. ها هو هربان راه كاين تما. المهم. الدائرة جات. كيف قلت لكم باننا غادي نكبروها باش تصغر. هادو كلهم مخلصين 10 دراهم كلهم. شوف واحد السيد مسكين كيشكي من الفوق. شو دخل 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 على الطريق باش ما تحصلش. الدائرة ها هي باش تتبعوا كل شيء. يوم امس من بعد ذاك الفيديو اللي قمنا به بالقرب من مروكو مول، الاوامر ديال السيد ولي الامن مدينة الدار البيضاء عطى الاوامر انهم جمعوا كل شيء، 76 واحد اللي جمعوا يوم امس، لان هذا الشيء بسل. او تجبد ورقة ديال الحمام تعطيها الناس، شكون انت؟ سير تخدم. راه مرا كتضرب مسكينه الجفاف على راسها، مرا كتخدم في الحمام، ومرا كطيب المسمن نهار كامل وهي مخشيه في وسط العافية والصهد. فين هو؟ شدوه. المهم هو حتى هو غادي يطلعوا دابا واقيلا. نشوفوا ال plan. السلام عليكم patron. هذاك client. ها client نتايا عطاوك 10 دراهم؟ لا ما عطاوش. وكيف قلت لكم بان راه كاينين شي وحدين كتافهم قد الجمل، راه ماشي شي وحدين عندهم اعاقه ولا ما عندهمش ما يديروا، راه بصحتهم، ولكن شاد ورقة ب 10 دراهم توقف على الناس خلص باش تدخل. شكون انت؟ شكون اللي عطاك هذا الحق هذا؟ نصاب. جيبينو شوف. لا هذاك ديال الماطر، هذاك الاخر اللي كان راه هرب. البوليس راه محيحين دابا هنايا. شنو البيرو ديالهم؟ المهم هذا البيرو ديالهم، هذا parasol، كرسي وجيلي وقهوة كاس ديال الاتاي. شوفوا راه كاين 19 كتعيطوا فيها كيجيو، حنا اتصلنا بهم الحمد لله جاو. اشنو وقع؟ ما وقع حتى شي حاجة، اللي لقاو غادي يهزوه، لان هذه كتسمى انتحال صفة، انتحال صفة، وزيد على ذلك نصب واحتيال. سي الله يسهل عليك. راه بزاف هما كاينين بزاف، غير هنا بعدا كاينين شي 10. سالي اخوان الله يعاونكم. هم هذاك الاخر مازال كيقلب عليه، واحد راه لابس الزرق، راه هو اللي هربان. لا لابس زرق، تيشيرت زرق. شدوه نشوف. هذا هو، هذا طلعوه صافي. اذا شدوه هذا اللي كان قبيلة، ها هو هذا هو كان واقف على طوموبيل كيتخلص ب 10 دراهم بلا حيا بلا حشمه. قولها لي، قولها باش ما يبقاش يقلب عليه. علاوي راه طلعوه شدوه شدوه. المهم كيف قلت لكم هادو كاملين 10 دراهم، ما كاينش شي واحد يستاسيوني. ها هذاك هو داير 6 دراهم للكارو. سخون. المهم كيف قلت لكم بان هادو كاملين هاد السيارات 10 دراهم الواحد، وممنوع يدخل الا ما عندوش 10 دراهم. بارد الكساف، النصب والاحتيال. شوف دائما تعلموا واحد الحاجة، دافعوا على الحقوق ديالكم، ما تسكتوش. اشنو غادي يوقع؟ الحمد لله البارح كانت حمله ناجحة، اليوم مرفوقين الحمد لله برجال الامن. اللي باقي الان هو المسؤولين ديال مجلس المدينة كيف عملوا في الكورنيش يعملوا حتى هنا بان التوقف بالمجان، ومع ذلك يقدروا يجوا بالليل يهرسوها ويديوها الجوطيه ويبيعوها، لان البروديه ديال الكتاف ما ساهلاش، راه صعيبة. هذاك تجيك البروديه ديال الكتاف ساهله، الله حتى صعيبة، لان ملي كتولف واحد 500 درهم 1000 درهم في النهار وتجي تقول لي اجي خدم بالسميك، ما غاديش يقدر مسكين. كتافو بردو، مرا وكتضرب سماره. فكيف قلت لكم راه مازال الحملة مستمرة. تحية كبيرة لرجال الامن اللي تفاعلوا مع المكالمة ديالنا. انا راه تواصلت درت 19، قلت لهم voilà شنو كاين شنو كاين شنو كاين، حنا موجودين هنا واقفين هنا في عين المكان، وثقنا هاد الواقعة صوتا وصوره، كنصبوا لعباد الله. ها واحد اخر شدوه. hop اسمح لي، وجاو ليهم شدوهم. اللي غادي يشدوه غادي يشدوا، لان هنا كاين نصب واحتيال. اسمح لي اسمح لي بابا. عرفتي انا شحال من واحد كان راه كلهم هربوا، وسببهم واحد عنده واحد الموتور بحال T-Max، بقى واقف حدانا كيشوف. ما غادي يمشيو لهذا ساو. اجينا اش كدير هنا؟ هادو راه 5 دراهم الموتور، شوف شنو دايرين، 5 دراهم الموتور. المهم كيف قلت لكم بان هادو 5 دراهم الموتور، ما كاينش شي واحد يوقف بالمجان، لا طوموبيل لا موتور. ها الفلوس ها. نعم اجي اجي معاك. الفلوس مجموعين. سير هضر معاهم على خاطرك وارتاح مع راسك. الصادقين دخلوا تبردوا، حيدوا من الشمس. واش بان لكم؟ المهم خدمة نقية. كيفاش الموتور ماشي مشكل، لا في خبارك راه الموتور دابا ولات 5 دراهم الموتور، ضربه انت في واحد 100 ولا 200 ولا شو شحال. المهم رجال الامن الله يعطيهم الصحة، تبارك الله عليهم. حتى نتوما كنحاولوا اننا نوعيوكم بواحد الطريقة ديالنا، ما تسكتوش على الحق ديالكم، تواصلوا مع رجال الامن، كبروها. يقول لك 5 دراهم 10 دراهم ما عندوش الحق، حتى واحد فيهم ما عنده الحق انه يستخلص اموال، لان هذه كتعتبر نصب واحتيال وانتحال صفة، لان حتى شي جهة ما عطية واحد الصفة باش يتخلص من عند الناس. اذا هنا المواطن خاص يكون عنده واحد الدرجة ديال الوعي، هضر على حقك، ما تسكتش، ما تعطيش، اشنو غادي يوقع؟ Démarrer. المهم راه كاين منهم اللي هرب للداخل، هما لتحت راه ما كاينين تحت في الرمل. مخبينا كيتخباو. دابا ملي عارف راسك انت قانوني، علاش ما تبقاش واقف؟ انت قانوني كتقول انا gardien. المهم هما غادي يمشيو لهادو. شوفوا شنو غادي باش غيفكوها. دابا قال لهم انت هو ال gardien، حتى واحد ما بقى gardien. كلشي قال لي ما بقى، حتى واحد ما بقى gardien. المهم حتى واحد ما بقى gardien دابا، كلشي كيقول لي لا. المهم عندك فينا قولها لي، قولها لي. المهم الدري صغير عطينو carnet. ما ضحية ضحية. ال carnet عنده، شوف. شكون هو، شكون اللي مسافر؟ اش شكون هو الوالد؟ ها؟ شكون هو الوالد؟ ها. انت هو من خدام هنا. اودي مشكل هادشي وحق الله العظيم. المهم حتى الدراري الصغار حتى هما كيتاجروا بهم، عاطينو carnet. المهم حسبي الله ونعم الوكيل. المهم حنا ما درناش شي حاجة خارج اطار القانون. فها ال carnet باش تعرفوا 10 دراهم و5 دراهم. شوفوا الثمن تقريبا شحال داير. هادو ديال الدراجات النارية 5 دراهم، كياخذوها 3 دراهم، كياخذوها 3 دراهم الحاج. والله يعطيكم الصحة. المهم قال لك ياخذوها 3 دراهم ماشي 5 دراهم. اي اي اي. صافي كلشي هو هذاك. خدمة دازت نقيه، الحمد لله، الامور مضبوطه. فكنتمنوا ان هذا الشيء يستمر، كنتمنوا السلطة المحلية انها تآزر كذلك رجال الامن. التبرير، شوف، انا راه دوزت مع واحد السيد، قلت لي شريف، قلت لي دابا انت اللي مازال واقف هنا، قلت لي راه دايرين واحد ال panneau. قال لي وانا مالي سوقي، انا راه 40 عام وانا خدام هنايا، ودابا راه ربال كبدا على ديك الطريق راه ما يخدمش. وعندي فيديو، قسما بالله الا عندي فيديو ديال دري صاحبي عنده كافي، وحضر واحد الصداع ما بين واحد ال gardien وواحد مول الطوموبيل. المهم تشادو، مشى عنده، هو كيصور فيه، قال لي اجي تخدم عندي. قال لي فاش؟ قال لي تخدم عندي، قال لي في القهوه. بقى كيشوف فيه بديك الطريقة ديالو، قال لي شحال غادي تعطيني؟ قال لي نعطيك 90 درهم. قال لي لا لا لا. صافي، هادشي اللي خسر عليه. علاش؟ لانه هو كيدخل 400 500 درهم في زنيقه صغيره. راه كاين الزناقه اللي كيدخلوا 5000 درهم في الليله، 5000 درهم. والمهم هذا ما كان، تبارك الله عليكم ونهاركم مبروك. شنو هي؟ نسولك الحاج دابا، هذا علاش غادي تعطي؟ انا نشوف دابا هذا علاش تعطي الواحد تقول لي خلص لي 5 دراهم؟ هذه انا علاش؟ النمرة باش مشى الموتور. واش من نمره الحاج؟ الله يهديك الحاج. ما دراجة 212. المهم انا والله العظيم ما شوف نقدر نتعاطف مع امراة كبيره، كتلقاها ارملة، كتلقاها مطلقه، عندها وليدات، نتعاطف معها بشده بشده، يعني بقوة نتعاطف معها. ولكن ما نتعاطفش مع واحد كتافو قد الجمل وكينصب على الناس وكيوقف على الناس، خاصك تخلص باش تدخل. لا، هذا كتسمى ابتزاز، كتسمى سرقه، قطع الطريق. هذا ما نتعاطفش معاه. ولكن امراة ولا واحد الرجل مسن، ربما ولادو تخلاو عليه، ربما الظروف شنو كاين، ما هذاك ما عندكش باش دير. ولكن واحد صغير تيقول لك لا، انا 40 عام وانا خدام هنايا ولا 30 عام ولا وليتي صافي انت. الظاهرة خاصنا نستنيو معاها، ما خاصهاش تبقى. المهم هذا ما كان، معكم خوكم جليل من مدام شوال. ويوم امس كنا بالقرب من مروكو مول. الزملاء تاهما تبارك الله اللي حضروا معنا في عين المكان. الامور الحمد لله مضبوطة. الان دابا المسؤولية خاص حتى السلطة المحلية تتحملها، يوضعوا des panneaux مكتوب فيهم stationnement gratuit، ويكون واحد contrôle، اي واحد لقاو شدوه. لان هذه بعدا نقول لكم واحد الحاجه، انا البارح ما درتش متابعه لانني مش انا هو الضحيه، انا فقط بلغت لواحد العملية ديال النصب كيتعرضوا لها المواطنين في الدائره. مشيت ما نكونش انت الضحيه، قلت لهم مش انا الضحيه، انا وثقت العملية ديال السلطة المحليه، جاو القايد يلاه جاو والباشا والقوات المساعده. الا كون جا هذيك الضحية البارح اللي خدا 10 دراهم وتقدم بشكايه، غادي يمشي فيها الاخر، غادي يمشي للحبس، غادي يتسجن السجن، لان هذاك نصب واحتيال وانتحال الصفه. حتى شي جهة ما عطيك واحد الصفة انك تخلص من هاد الناس. وهذا الشيء خاصنا نساليو معاه، لان الظاهرة كثرات. اي واحد كيربي الكبده على واحد الطريق، تيقول لك لا، انا هاد البلاصة ديالي ما ديالي. المهم هاد الشيء ما خاصناش نبقاو. هاد القضية ديال التسول، الطلابه كثروا في المغرب بوحدو اللي عندنا هاد الخدمة هذه. هذا ماشي خدمه. الطوموبيل اللي غادي تحضيها، الطوموبيل حاضي راسك ولا كاميرات. الحمد لله الزناقي كلهم ولاو فيهم كاميرات. هو هذا هو ال parking اللي دوينا عليه. شوف هنا ما كاينش شي واحد، فين هو هذا ال parking هذا اللي كتشاهدوا قدامكم؟ ما كاينش شي واحد يدخل بلا ما يخلص 10 دراهم. الارض ماشي ارضه وكيدير النصب والاحتيال، هذه بعدا غير مقبوله. غادي نوصلوا لنهاية هذا المباشر. المهم تبرونزينا، شدينا اللون، تبارك الله عليكم ونهاركم مبروك.